عندك خشونة في رجليكي، عندك تشققات شديدة، عامله لكم وصفة النهاردة سحر جدا بتزيل التشققات، بتنعم الرجل وكمان الايد والركب والكوع. غير كده كمان بتدي توريدة حلوة جدا وبتزيل الجلد الميت وكمان الجلد الخشن بتاع كعوب الرجل. من النهاردة مفيش ست هيبقى رجليها فيها خشونة او تشققات، هتخلي رجليكي فلة ونضيفة دايما. اعملي الوصفة مرة كل اسبوع، بجد هتشوفي رجليكي زي الحرير، حاجه حلوه قوي. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه وفعلوا الجرس، شير لاصحابكم عشان يستفادوا، عشان كمان يوصلك اشعار فيديوهاتي اول باول. يلا بينا نشوف الوصفه القمر دي، بجد تابع الفيديو للاخر، الوصفه جميله جدا جدا وهتستفادي منها. اول حاجه هنا هستخدم معايا النشا او الكورن فلاور. النشا بيفتح جدا جدا وكمان بيدي نعومه وبيرطب المكان اللي انت هتحطي فيه الوصفه، وغير كده كمان بيمنع تشققات لانه فيه كميه من الترطيب العالي. غير كده كمان مفيد جدا جدا في التفتيح والتوريد. حطيت معلقه من النشا او الكورن فلاور، وهنا معايا معلقه من البيكربونات الصوديوم، ممكن تستبدليه بالبيكنج باودر او خميره الحلويات، مفيش اي مشكله. ده شكله، انا حطيت معلقه مليانه برضو صغيره. هقلب البودر كده مع بعضه عشان ادخل البيكربونات مع النشا، فنحاول نقلبهم الاول قبل ما نحط اي وصفه. هنا بقى هبدأ ان انا اضيف كمان عليها معلقة صغيرة من الملح، ملح الطعام العادي، معلقة صغيرة مليانة، كل دي معالق مليانة. تمام. الملح طبعا من الحاجات اللي بتنظف وبتعقم وبتعمل سكراب خفيف لإزالة الجلد الميت، وكمان بينظف وبيريح الكعوب. هنا بقى هاخد معايا معلقة من الملح ليمون، ملح ليمون ده بيبقى عند العطار برضو، كل دي معالق صغيرة مليانة، ممكن تستبدليها بليمونة فريش عادي. تمام. لو معرفتيش تجيبي الملح الليمون ده او ان انتي مش متاح عندك، ممكن تستخدمي الليمون العادي. ملح الليمون ده من الحاجات بقى الجميلة القوية جدا في ازالة التشققات، وكمان بتفتت الجلد الميت اللي بيبقى محيط حوالين الكعوب الرجل. نركز بقى، هنا هضيف معايا حوالي معلقتين او 3 من الرز المطحون. طبعا لو انا هستخدم الوصفة الرجلي هستخدم مكان الرز المطحون سكر. نركز هنا، بدل ما هستخدم الرز المطحون، لو انا هعمل الوصفة دي الرجلية هستخدم بدل الرز المطحون سكر. لو انا هعمل الوصفة مثلا لركبي كوعي ايديكي بستخدم الرز المطحون عادي جدا. تمام كده. هنا بقى هبدأ ان انا اضيف معايا الخل، هحط حوالي 4 معالق صغيرين من الخل. تمام. الخل طبعا مطهر ومعقم، كمان بينظف الرجل كويس جدا. لو انت هتعمليها لرجليكي او لركبك او لكوعك هو بينظف جدا، كمان بيطهر الاماكن اللي بيبقى فيها بكتيريا. طبعا رجلينا بيبقى فيها بكتيريا، كعوبنا، ايدينا، من كتر استخدامات الادوات البيب بقى وبنروق وكده، فكل ده الخل بيطهره. هنا بقى بصوا الخلطة بتاعتي ابتدت تعمل فوران زي ما انتوا شايفين، طبعا عشان تفتيت ويفور السواد والغمقان اللي بيبقى في الركب والكوع، كمان ايديكي والعقل بتاعت الصوابع والرجل. هنا بقى هضيف معاهم مية ورد. هنا ممكن نضيف حوالي برضو 4 معالق براحتك انتي، يعني لو حابة تضيفي 4 معالق زي ما هضيفتي الخل براحتك لو انت عندك حساسية، بس انا حابة ان يكون الخل هو الاقوى شوية، فهنا حطيت معلقتين من مية الورد. هنا بقى هضيف عليهم معلقة مليانة صغيرة من القهوة. لو انت عندك بقع وتسبغات في ركبك كوعك العقل بتاعة الصوابع فحطي معلقة واحدة من القهوة. طبعا لو انت هتستخدميها لرجلك كل الخلطة دي هنستخدمها عادي، بس هنبدل الرز بسكر. تمام كده. هنا قلبت كل المكونات القمر دي. تمام كده. هنا دمجت كله مع بعضه. هنا بقى هضيف معاهم زيت الزيتون عشان يديني ترطيب، هحط حوالي معلقة كبيرة من زيت الزيتون عشان يديكي ترطيب، ما يبقاش البشرة جافة بعد الوصفة، وكمان ما يبقاش بشرتك جافة جدا وانت بتستخدمي الوصفة. يفضل انك تحطي معلقة كريم، معلقة شامبو، معلقة شاور جل، اي زيت عندك. انا هنا اللي ضفته معلقة من زيت الزيتون. تمام. هنا قلبتهم كويس وشكل الخلطة القمر بتاعتنا اهي.
هنا بقى بستخدم الوصفة بتاعتي، ممكن تحطيها مباشرة على رجليكي او ايديكي بالشكل اللي انا بعمله ده، وتعملي اسكراب. الاسكراب ده بيجري الدورة الدموية، وكمان بيخلي البشرة تتشرب من الوصفة وتديكي نتيجة هايلة. انا هنا بحط كمية مناسبة، طبعا لو انت هتعمليها لايديكي زي ما انا بعمل كده، وابدأي حركات دائرية، وفي الحتة الغامقة ابدأي ادعكي زي ما انت شايفة كده، العقل، الصوابع، الايد بقى كلها. تمام. غير كده ان بيخلي ايديكي ورجليكي ناعمة زي الحرير. هنا بقى بجيب اي كيس بلاستيك، كيس السندوتشات، وببدأ ادخل ايديا فيه بالشكل ده، وبسيبها حوالي ربع ساعة. في طريقة تانية برضو هقولك عليها، ان انت ممكن تستخدمي بدل ما تحطيها في ايديكي بتفضي نص الكمية في كيس والنص الكمية في كيس تاني، وبتلبسي في ايديكي الاتنين كيسين، يعني انت تبقى عاملة كمية لايديكي الاتنين. هنا بصوا بقى، وخلي ايديكي، ظهر ايديكي وبطن ايديكي ورجليكي برضو نفس الحكاية. الوصفة بتطبق على كل حاجة، تمام، اللي هو زي ما قلنا رجلينا وايدينا والركب والكوع، ان دول بيبقوا غمقانهم شديد شوية. هنا بعد ما عملت الوصفة عايزة اقول لكم ان بقت ناعمة جدا. نركن القمر ده وتعالوا نشوف الطريقة التانية. هنا بقى انا هحط معلقة من النشا. الطريقة دي على فكرة سهلة جدا، يعني يمكن دي اسهل ما يمكن تكون متاحة عندكم. معلقة نشا. طبعا الطريقة التانية دي بعملها بعد الطريقة الاولى علشان يديني ترطيب. هنا بستخدم شاور جل، اي نوع شاور جل هو سائل الاستحمام. لو ما عندكيش بستبدله بمعلقة من الكريم، معلقة من جل الصبار، معلقة من اي حاجة متاحة عندك، مش كله على بعض. هي معلقة من شاور جل، او معلقة من الشامبو لو انت عندك شامبو، او معلقة من البلسم، او معلقة من جل الصبار. اي حاجة متاحة عندك من دي بتحطي معلقة فوق النشا كده. يا رب تكون سهلتها لكم. وهقلبها بقى كويس قوي زي ما احنا شايفين كده، وببدأ ان انا احط عليها مية ورد. تمام. هحط حوالي معلقتين كبار، معلقتين كبار. شايفين الوصفة التانية القمر، الفوران والتفاعل بتاعها لسه شغال. هقلب بقى الوصفة كويس قوي بعد ما حطيت مية ورد، ونقلبها كويس جدا. وببدأ احط عليها معلقة من زيت الزيتون، معلقة صغيرة لان الكمية هنا انا عاملاها صغيرة، حاجة بسيطة جدا. وهبدأ ان انا اقلبها. ليه بحط الزيوت يا بنات؟ علشان الزيوت مفيدة، بترطب، كمان مضادة للأكسدة. غير كده كمان انها تديكي ترطيب عشان الوصفة ما تجففش بشرتك قوي. هنا هجيب بقى برضو كيس، وهبدأ ان انا افضي الكمية فيها. طبعا انت بتعملي كمية على قد الايدين الاتنين، رجليكي الاتنين، مش كمية زي ما انا بعمل كده. وببدأ ان انا ادعك الكيس كويس كده. شيل الطبق بس عشان اعرف اوريكم. بصوا بدعك الكيس كويس كده، اللي هو انا بفرش الوصفة في الكيس، وبدخل ايديا او رجليا بالشكل ده. تمام. وهبدأ ان انا احط او احوط بالوصفة على رجلي وايدي من ورا وقدام، يعني ظهر ايديا ووش ايديا، او ظهر رجليا ووش رجليا. شايفين؟ بسيبها ربع ساعة بالشكل القمر ده، واقلعي الكيس وتفرجي على النعومة والجمال، بجد تحفة قوي. ولا هتلاقي خشونة ولا جلد ميت ولا تشققات، حلوة قوي. ويفضل بقى بعد ما اشيل الوصفة من على ايديا قبل ما اغسلها بحجر، ودعكي وتفرجي على القمر اللي انت هتشوفيه، بجد حلوة قوي. طبعا هنا بعد ما خلصتها بجيب اي نوع كريم عندي، نيفيا، جليسرين، اي نوع ممكن تخلطي نيفيا مع جليسرين، بجد حلو قوي وبيرطب وبيقعد فترة الترطيب بتاعته عالية جدا. اهم حاجة بعد الوصفة نرطب كويس جدا. هنا انا خلصت الوصفة، وبعد ما رطبت بقى ايديا، وطبعا لسه هعمل رجلي وايديا التانية وهظبط الدنيا. عايزاكم تجربوها واكتبوا لي في الكومنتات وقولي رأيكم. باي باي.